بيوم بدك تعلن انه والله ارتبط الشامي، شو متخيل يصير؟ بينربط الشامي. ربط. بينربط الشامي. بلع ريقه يا جماعة. هي الخطوة قريبه، يعني انت نجحت على بكير، عملت مليارات على بكير، حتتجوز على بكير وتجيب اولاد على بكير؟ ما بعرف، ما بعتقد اني فاضي صراحة، لانه المجال والمكان يلي اخذني بسنة بده كتير التزام، بده كتير اجتهاد، وانا مالي فاضي اكثر من شغلي صراحة. شو مواصفات فتاة احلامك؟ ما عندي معايير معينة صدقا، القلب ما بعرف امتى بدق ولمين بدق. عامل عجقة وين ما رحت. الحمد لله. وين ما رحت عامل عجقة كتر خير وزحمة الله. وعم تتخانق عليك الصحافة. الحمد لله رب العالمين. بلشت تتعب من عجقة الشهرة ولا لسه؟ دقيقتين. حقيقة. 2 minutes. بلشت تتعب. حقيقة. okay، مشتهي هيك تكون ما حدا بيعرفك شي يوم كامل مثلا؟ مشتهي تدوم هي المحبة، ولا مرة تذمرت عليها. هاي فضل من رب العالمين، الله أعطاني إياها وبعت لي إياها. هاي المحبة أنا بقدرها دائما وبتعز علي دائما. أغانيه مختلفة ومميزة، وشكل بنجاحه حالة استثنائية نادرة الوجود. ما كنت خايف من هذا الشيء اللي بينقلني اني بمثل جيل، بس بما اني تلونت وانكب علي الحبر وكل حركة صارت بتعلم بمكان وصارت مسؤولية علي، بدي اقول لبلدي عيون الكون كله علينا، حبوا بعض، خلينا نرجع مثل ما كنا نقدم فن وحب للعالم كلياته. شكرا دائما لبلدي، وبهديها هي الجائزة لبلدي سوريا الحبيبة. حب وحنان قد الدنيا. شكرا كثير.